السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنتقاسم معكم واحد الروتين من الصباح حتى العشيه، فيه كلشي. ها نتوما شوفوا على عينيكم، خرجت جوج بيتزات كبار ولي برجر بحال هادو صغار اللي غادي نحتاجهم حتى همايا، وكذلك خرجت بطيبيطات ثلاثه صغيورين. ها نتوما غادي نوريكم بيتزا كيفاش جات رائعه، وهذا الشيء كامل بعجينه وحده خرجت بها هذا الخير تبارك الله كامل. عجينه اللي هي سهله ماهله. كلشي غادي تشوفوه في هذا الفيديو كيفاش درت ليه، باش نوريك اختي بحال شي لانتي الكوزينه نوضي نوضه وحده قادي كلشي ديال النهار كامل. انا نضت مره صراحه وحده، صايبت البيتزات للغدا وصايبت الكوتي درت ليهم داك البطبوط، وكذلك العشاء عمرت دوك لي برجر الصغار. ها انا غادي نوريكم دابا البيتزا كي جات، راه رطبه ورائعه بزاف، يعني اش غادي نقول لكم، واعره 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 بزاف. ها نتوما راه ما قاصحه ما حتى شي حاجه، وطيبه مزيان. شفتوها كي محمره من التحت، رائعه. يعني كيبقى التعمار على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب المتوفر عندكم. انا كيف ما كتشوفوا هنايا خرجت جوجات جاو احسن من رائعين. انا على ضمانتي يعني الا جربتوا هاد الطريقه اللي وريتكم وت... ودرتوا هادشي اللي وريتكم غادي تعجبكم بزاف بزاف. وما تنساونيش من لي لايك ديالكم والتعاليق هكا. المهم كيف ما قلت لكم، بديت صباحي اول حاجه بحال اي واحد غادي ينوض غادي يدير المازوط راسو، هي اصلا خاصو يفطر. اذا نط باش نوجد الفطور ديالي. صافي درت هكايا الماء يطيب باش نعمر اتاي. انا عزيز عليا صراحه اتاي في الصباح، راه ما كاينش شي واحد اللي ما عزيزش عليه اتاي. خلاص كاين اللي ما كيشربوش اتاي كيشربوا الحليب ولا القهوه، ولكن بالنسبه لي صراحه انا ضروري اتاي في الصباح. صافي نط قلت بلاتي نعمر بعدا نعمر يعني الكريشه هي الاولى باش الدماغ يخدم مزيان. داكشي اللي درت. نط طيبت فطوري اتاي عادي، يعني عمرته كيف ضروري. كلشي الناس تبارك الله كيعرفوا يعمروا اتاي، كلها وطريقته كلها وبحال اش كيبغي. يعني كاين اللي كيبغي هكايا اتاي اللي يكون قاصح، كاين اللي كيبغيه يكون خفيف. يعني هذاك يعني الذوق يختلف على حساب كل شخص وداكشي اللي كيبغي. المهم انا هنايا عمرت اتاي ديالي ودزت باش نوجد البلاطو ديالي اللي غادي نحطو باش كلشي نحطو في دقه وحدايا. يعني كيف يطيب اتاي راني وجدت داكشي الاخر. ها نتوما غادي تشوفوا معايا كلشي على عينيكم. راه قلت لكم اليوم غادي نخليكم معايا حتى نسالي. كنتمنى صراحه تشجعوني ويعجبكم يعني هاد النوع من الفيديوهات هادي يعجبوكم. المهم انا كندير هاد البارتيه هادي كنت شريتها صراحه شحال هادي، كانت واحد الباكيه فيها بزاف، كنديرها تحت البراد. هادو باش زوينين، يعني مثلا لا كان شي قلع ولا هكا شي حاجه اللي كتخافيها تحرق اولا تلصق اولا هادي، كديري هاد البارتيات هادو تقريبا هما من الخشب، كديريهم تحت اي شي حاجه سخونه، يعني بحال هكا سوا شي مقيله ولا براداتاي ولا حتى شي كيسان هكا بعض المرات كيكونوا سخان، ولا هكا ليمون صغار د الكغاطان اي حاجه. المهم نقول لك كثرتي علينا الهضره، ايوا اسمحوا لي. المهم انا حطيت هنا هادوك اللعيبات اللي فيهم هكايا الزيت ضروري عندنا. زيت العود، زيت البليه، حطيت الزيتون، كونفيتور كيما شفتوا في الاول، كونفيتور ديال الفريز، وصافي. وتقريبا هادو شويه ديال الفرماج. هادشي اللي كاين صراحه، هادشي اللي متوفر عندي حاليا. يعني ما المهم هادشي اللي قسم الله وصافي. المهم دابا راه واجد ليا اتاي ديالي. غادي نحطو، غادي ندير فيه نعنيعات يا لاله والنعنيعات غنديرهم. اللي كيبغي الشيبه يدير الشيبه. المهم انا عندي النعناع اساسي. مهم السكر حسب الذوق. ايوا يا سيادنا يا سيادنا يا سيادنا، نوريكم اتاي كيفاش طلع رائع، شهوه منه. ها نتوما وردوا عليا في التعاليق قولوا لي كي جاكم اتاي ديالي، شفتوه زوين ياكو. وبرزتو ياك. ايوا المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو، راني مازال ما ساليت، راه غير فيا الهضره بزاف. المهم انا غادي نراجع دابا اتاي ولا نقلبو نشقلبو كيف ما تنقولوا قلب وشقلب. انا نيت كنقلب فيه ونشقلب فيه ما بين ما زعما داك السكر يذوب هكا وداك النعناع يطلق ليا في اتاي ديالي. وبطبيعه الحال ما غاديش ننساكم، غادي نعطيكم واحد الكويس ما تخافوش. ايوا خليكم معايا باش نعطيكم اكثر. المهم كنتمنىكم صراحةً تكونوا زعما تعجبكم هذا النوع من الفيديو وتشجعوني أكتر هكايا باش نبقى نتقاسم معاكم أي حاجة زوينة. بطبيعة الحال ما غاديش نتقاسم معاكم شي حاجة خايبة، نتقاسم
معكم شي حاجة زوينة. ها هو الكويس شفتوه، ايوا بصحتكم وراحتكم. ندوزو دابا للعمل. من بعد ما فطرت كذلك يعني صافي شبعت الكريشة كيف ما قلت لكم. دابا غادي ندوز باش نوريكم العجينه ديالي. العجينه انا استعملت هنا في الاول كاس د الماء دافي، درت فيه الخميره العاديه ديال الخبز، درت صراحه معلقه عامره، خصوصا دابا حيت البرد يعني بغيناها باش تخمر لينا دغيا. وفي الصيف راحنا عارفين كنقللوا الخميره، ولكن في البرد كنحاولوا نكثروها. المهم درت هنايا معلقه السنيده، ماشي معلقه غير شويه السنيده، كاس د الماء دافي والخميره، نحركهم مزيان حتى يذوبوا دوك يعني حتى يتخلط كلشي. وغادي نخليها حتى تفاعل، يعني نخليها هكا واحد ما بين 7 دقايق 10 دقايق، المهم نتوما الوقت اللي بغيتو، يعني إلا كنتو زربانين عليها غير غطيوها مزيان ميم با 5 دقايق وغادي يعني غادي تفاعل لينا هذيك الخميرة ديالنا. فراسكم أنا جاوني تعاليق تيقولوا لي كتزربي في الهضرة، أنا غادي نحاول نبقى نهضر بشوية. وجاوني صراحة الإخوان ديالنا المصريين قالوا لي راه ما كنقشبلو حتى كلمة من داك الشي اللي كتقولي، هضري شوية باللغة العربية. أنا الصراحة كنوعدكم شي نهار غادي ندير فيديو غير اللهجة المصرية، كنتمنىكم تقبلوا عليا. المهم بعدما تفاعلت لدينا الخميرة من بعد ما تفاعلت لنا الخميرة زدت واحد كاس تاني من الماء، وغادي نزيد كذلك هنايا واحد نزيد الملح، نزيد الملح ديالنا. بالنسبة يعني كاينين اللي كيبغيو يستعملوا الحليب، حتى هو ممكن. أنا هنا غادي نستعمل غير واحد الملعقة كبيرة من حليب بودرة، لأن حليب يعني حليب بودرة أو حليب نيدو غبرة يعني كيزين لينا هاد النوعية ديال لي بات. كاين اللي كيبغي يدير دانون مسوس، يعني كل واحد وشنو كيبغي يدير. كاع الإضافات ممكنة، غير هو هنايا مثلا إلا ما توفرش عندكم الحليب ممكن تعجنوها بالماء عادي. انا ديما كنعجنها غير بالماء وكتصدق ليا، يعني كتصدق ليا بنفس هذا الشيء اللي وريتكم. المهم من بعد ما خلطتها راني كنضيف الدقيق تدريجيا حتى كيتجمع لينا الخليط. حيت صراحة يعني كيختلف الكمية ديال الدقيق، غالبا مثلا كيعطيك الدوبل اولا الدوبل وواحد زايد ديال ما بين الدقيق والماء. يعني الا استعملتي 2 كيسان ونص ديال الماء تقريبا غادي تجيك واحد 5 د الكيسان، يعني هادو 5 د الكيسان ديال الدقيق كاينه، والسادس كيبقى ما بين وبين، يعني تقدري تزيديه كامل، تقدري تزيدي نصو، تقدري تزيدي شويه بشويه. المهم انا زدت يعني درت الدقيق ديالي، والكاس الاخير بقيت كنضيفو تدريجيا. صافي هنايا كيف ما شفتوا راه بدات كتعقد ليا شويه، هي ضروري خاص تبقى مرخوفه. المهم انا نبقى نضيف هنايا وغادي نعجن بيديا العجينة باليدين اخوتي. المهم نتلاقى معكم من بعد ما غادي نجمع هاد العجينة. ها هي كيف ما شفتوا راني جمعتها وصافي اصبحت متماسكة. هنايا غادي نغطيها بالسلوفان اولا يعني بواحد المنديل، المهم نتوما اللي بغيتو. غادي نغطيها هنايا وغادي نخليها. بالنسبة للناس اللي بغاو هاد العجينة بغاو يخرجوا منها غير بيتزات، ممكن تضيفوا واحد يعني كمية من زيت الزيتون وتضيفوا زعترة او زعتر محكوك. انا هنا حيت غادي نخرج منها حتى البطبوط ولي برجر، داكشي علاش قلت ما غاديش نزيدهم. اما انا غالبا فاش كنكون نخرج منها غير البيتزات راني كيف ما قلت لكم كنضيف ليها زيت الزيتون وكنضيف ليها الزعتر. انا هنا غادي نحاول نخرج منها الهواء ديالها وغادي نقسمها، يعني غادي نخرج منها دوك 2 بيتزات اللي شفتو و3 البطيبيطات ولي برجر كذلك. المهم انا هنايا جيت باش نبسط معاكم. المهم باش نكركب بعدا دوك 2 بيتزات، وفجأة الدلاك ما لقيتوش، والله ما لقيت داك المدلك. بقيت نقلب والو ما لقيتوش. المهم راني درت غير بيديا، شفتوا الطريقه في الخيال شفتوه. المهم هذوك ديال الاحترافيين في البيتزا. واخا انا راه ماشي احترافيه. المهم انا هنايا راني كان شنو نقول لهم كنبسطها. مشات ليا الهضره، كنبسطها ولا كان ايوا والله الا مشات ليا الكلمه. المهم كنبسطها بالدقيق ديال القمح باش تجيني هكا شويه، يعني واحد القرمشه فاش كطيب كتجيني مقرمشه. يعني ما كنديرش انا الدقيق فاش كنبغي هكا نسرحها، هي جاتني الكلمه. فاش كنبغي نسرحها هكا كندير يعني نتوما اختياري، سوا ديروا دقيق القمح اولا ديروا السميده رقيقه، يعني بحال بحال. انا هنايا صراحه درت دقيق القمح حيت كيعجبني، هو اللي درت صراحه. شتو ديك الصفوريه ديالو تحت راه هي اللي كاينه. المهم بقيت كندير هذيك العمليه، ها نتوما شفتوها في الخيال، العاب السيرك صافي تمايا.
المهم صافي بقى نبقى هكايا حتى نبسطها وغادي نعمرها باللي بغيتو، يعني نتوما مثلا بغيتو تعمروها بالكفته، بغيتو تعمروها بالطون، بغيتو تعمروها بالدجاج، بغيتو ديروها غير بلي شامبينيون الخضراء، المهم نتوما على حساب اللي بغيتو على حساب المتوفر عندكم كذلك. ها هي من بعد أنا ما عمرتها درت لاصوص، درت غير لاصوص العادي يعني الجاهزة صراحةً، حيت صافي قلت لكم غنوض نوضة وحدة للكوزينة باش نجلس، ما فيا ما نبقى نصايب ونعاود ونصايب صافي خيروا الكلام ما قل ودل. المهم عمرتها درت هكا فليفلات كيف ما شفتوا فليفلة خضراء وفلفلة صفرا، صافي عمرتها أنا غير بالطون وحكيت عليها الفرماج والموتزاريلا ودرت دوك الزويتينات كحلين بطبيعة الحال كيعطيو منظر رائع. كاين اللي كيبغي يدير زيتون خضار، كاين اللي كيبغي يدير شامبينيون، كاين اللي كيبغي يدير الذرة، أنا هنا زدت واحد الرشيشة ديال الزعتر الفوق. هذا ما كان، هنايا كيف ما شفتوا ها هما الكركوبات ديال البرجر ديالي، من بعد ما خمروا ليا دابا غادي ندهنهم ها هما بالبيض ورشيت عليهم شوية داك البافون الخشخاش صافي غادي ندخلها الفران. وهذا المنظر النهائي للبيتزات بطبيعة الحال من بعد ما طابوا ليا، راه جاو أكثر من رائعين، والله العلي العظيم ما كرهتكم تنوضوا تجربوا هاد العجينة هادي، راه رائعة رائعة بزاف. وكيف ما قلت لكم راه ما كتحشمكمش، ها نتوما شفتوا البيتزا كي كتجي راه ما كتجي لا قاصحة لا حتى شي حاجة، شفتوها كيفاش كتطوى، راه رطيطبة وطايبة ورائعة رائعة، عرفتي واحد المذاق رائع بزاف، يعني عمرها تحشمكم، والله العظيم ما عمرها تحشمكم. أنا كنوعدكم إلا عجبكم بحال هاد النوع د الفيديو غندير لكم واحد العجينة يابانية بواحد الطريقة يابانية حتى هي رائعة والله إلا واعرة، أنا جربتها وعجباتني. المهم ها نتوما شفتوا البيتزات كيفاش يعني كيفاش جاوني، يعني راه ما حشمونيش وحتى نتوما راه ما غاديش تحشمكم. ها نتوما خرجت ليا 2 بيتزات كبار كيف شفتوا و3 البطيبيطات، ها أنا فرقتهم درت ليهم الزبدة والعسل وعمرت ليهم واحد الأتاي مشحّر مع الكوتي يا سلام. ودوك لي برجر عمرتهم للعشا ها هما باللي قسم الله، درت ليهم مطيشه، الخوص، درت الكاشير، درت الفرماج لتحت راه ما باينش، وكذلك درت واحد لي غونديل هكا ديال الكفته. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتكونوا استفدتوا معايا، وما تنسونيش بالتشجيعات ديالكم وبلي لايك. شكرا.